بغيت نقول لك راك اهم حاجة في هاد الحياة. ما كاينش شي حد ولا شي شغل ولا حتى شي ظرف يستاهل ياخدك من راسك. راسك، قلبك، روحك هما اللي كيستاهلوا وقتك، وهما طوق النجاة ديالك. كل شيء اللي واقع في حياتك اليوم راه بحال الموجة كتجي باش تشتت، باش تنسيك، باش تغرقك في اللاوعي. لكن انت ماشي هنا باش تنسى راسك، انت هنا باش ترجع ليه، باش تتذكر شكون انت وتقول ليه انا معاك، ما غاديش نزيد نضيعك. الحياة ما خاصهاش تاخدنا، حنا اللي خاصنا ناخدو منها المفتاح ونرجعو لذاتنا، لانك تستاهل تكون هنا مع راسك، قلبك، مع روحك، وتبدا من جديد.